أسترالي قادم إلى سوريا أخطأ الطريق ليسوق الله الرزق لهذا الفقير الذي خرج من بيته وقال بسم الله توكلت على الله. قصة لن تصدقها لو لم تشاهد الفيديو بالصوت والصورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو الذي سنشاهده يجسد لنا كيف يهيئ لك الله أسباب السماوات والأرض ليرزقك. رجل خرج صباحا من بيته ليجمع قوت يومه من خلال جمع الكرتون والبلاستيك والخردة بعد تحرير سوريا، وفي طريق فرعي لا يمر منه أحد كان يمضي بطريقه ويدعو الله بأن يرزقه رزقه الاعتيادي الذي لا يتجاوز $1 و$2 ما يكفيه من الخبز ليوم واحد هو وعائلته. ليشاء ربك أن يسوق له رجلا من أغنى أغنياء أستراليا ويخطئ سائقه الطريق ليرى هذا الغني الأسترالي حالة هذا الرجل السوري الرثة وفقره المدقع، ويطلب من السائق أن يقف أمامه ويحدث الذي سنشاهده بالفيديو الآن. فلنشاهد هذا الفيديو. والله راسي شلون تلمون؟ والله نايلو بلاستيك وماشي معك ها؟ والله ما في شيء بس مخزنه هذا الاسبوع. قدام بيجيب لك من هون؟ والله حاليا الى شهر ما استفدت شيء. وكيف عم تاكل؟ هلا بلاقي الخبزات ببيعوا الغنامي بس بستفيد من الخبز بس. الخبز عم يمشي عليك؟ والله الحمد لله مستوره. كم ولد عندك؟ عندي 6 7. كيف قايم فيهم؟ كيف واحد يتوفى منهم بس عندي 6. عندي 5 بنات وشاب. عم تلهب تعبان؟ والله عم ارقد ورزقت شو بسوي؟ الحمد لله. قد ايه بتطلع بالنهار يعني؟ والله كنت طالع بالنهار 30,000 40,000 هلا حاليا يعني 10,000 15,000. $5 now about $3. $1. $1. 15,000 $1. طيب كافي بتشتري لك خبز اللي بن؟ بيساعدني بعد احيانا شوي معي. ما بيساعدك. بس هلا حاليا انا مشتري بشمنتو تنزيل شمنتو يا جماعه، كان له شهر قاعد هلا له شهر 5 ايام مشتري. اها عندك اجار بيت ولا صار بيتي 400,000. طيب كيف هذا ملاحق الشهر عمي؟ ما دفعته. كيف ملاحق عمي؟ هذا الشهر ما دفعته. الله هذا صاحب البيت عمل لي يا جيب لي المفتاح يا احط ادبر حالك لما طالع اغلى لك برا، قلت له ما بطلع بدك المفتاح خذ هاي مفتاحك. يعني الناس مو شرط انه تموت بسجن سيدنا، حتى بمدينه سيدنا الناس كمان بجوز من والله الفقر صاحب والجوع البيت قال تموت. لي يا بتعطيني المفتاح يا نزلت اغلاطك ما دخلنيت، ومن اجل صار قال لي تدين من من كتب حالك، قلت ما حدا مديني ما حدا يعطيني. قال لي انا ما دخلني ما بعترف شيء. عم اجى واحد كفني عاد قال لي خلاص عندي بس صار معك اتصل فيي انا بحكي ايش رايك بالله سبحانه وتعالى انت؟ والله انا الحمد لله ما بقطع وقت قيام الليل كل شيء. القصد انه الفرج بيجي لحظات هيك بينبسط فيه. لك شلون؟ بعدين انا ان شاء الله بدي ارجع لحمص، انا من حمص ما بس يعني ما اخر مره دعيت فيها لله سبحانه وتعالى ايمتى؟ هلا صليت الضحى وطلعت فدعيت انه الله سبحانه بسم وتعالى. الله توكلت على الله ولا حول ولا قوه طيب الا بالله. واذا قلنا لك انه الله سبحانه وتعالى هيأ لك واحد من استراليا من هناك من استراليا، اجى مشوار وتاخرنا وغيرنا الموعد وكذا لحتى يلتقي فيك هون ويوصل لك رزقك من عند الله سبحانه وتعالى. سبحان الله listen to this. والله we got lost. We went to go. We've been delayed. We ended up look at the street. Nobody here. أرجع the street. No one here. والله. And look who we bumped into. قد ايه اجور على $1؟ قد ايه اجور على اجار $1؟ البيت على الدولار بيطلع 400,000 ما هيك؟ شو بيطلع دولار تقريبا؟ والله يعني بيطلع تقريبا شيء $35. ما بعرف الدولار انا $35 بالشهر. طب اخي هذا اجور على السنه. هاي $500. الله يوفقك ويرزقكم ويخليكم. والله ما بقول غير بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوه. هلا لما اطلع قلت اللهم كفيني بحلالك عن حرامك وارزقني بفضلك لا غير سواك. سبحان الله. شو رايك بفضل الله؟ الحمد لله والله العظيم الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الله يجزيكم الخير. مبسوط مرتاح؟ والله الحمد لله انبسطت كثير بس يمكن نشال الحمل عن ضعف. اوه والله العظيم اكل هم ايجار البيت يشهد او محمد. هذا اجور بيت على السنه الله يبارك فيك. وهدول ان شاء الله بيقضوك اكل على فتره. هدول $700 الله يخليكم. يعني شيء 10 15 مليون. الله يخليكم يا رب. الله يحفظكم يا رب. يلا هلا راجع البيت. راح على البيت يلا راح على البيت يلا. السلام ورحمه الله. يا كرم الله يا كرم الله. شفت انه كيف خربطنا بالطريق؟ يا والله سألنا اكثر من حدا. فهذا الرجل الله مسكنا من رقبتنا هيك وجابنا لعنده انه هذا والله هذا الدعاء. This is دعاء. Allah sent us after his دعاء. Look والله we got lost. We end up late. Look where we are. الحمد لله رب العالمين. يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وفي السماء رزقكم وما توعدون. ويقول رسولنا الكريم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم لو أنكم توكلون على الله حق توكله رزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتعود بطانا. ما الذي جعل السائق يخطئ الطريق؟ أليست إرادة الله تعالى يرزق هذا المسكين؟ هذه رسالة من الله تعالى لنا جميعا بأن نتوكل على الله حق التوكل ولا ننسى السعي، فالتوكل على الله يأتي مع السعي. ولا تنسوا أن الدعوة والاستغفار مما يجلب البركة والرزق. ويقول الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وأنت أخي الكريم لا تنسى أن تشارك الفيديو ليصل لأكبر عدد ممكن من الناس، ولا تنسى أن الدال على الخير كفاعله. كنت معكم أنا أخوكم نورة المجاري، أحبكم في الله، لا تنسونا من صالح دعائكم.